Bonjour، واش راكم؟ انا الحمد لله، راني شاطرة. نوض الصباح، نقيت الدار، يديا مفيحين ب la javel، ودوكا خرجت. اليوم journée كوارط وشغالات. اليوم journée la mairie، بوسطا، بونكا، les impôts، la CASNOS. اليوم كلش، اليوم نفري كاع كوارطي. اليوم ما رانيش حنكون في صالوني. خممت، درت لكم هاد la story باش نقول لكم باللي خممت مليح. كما قلت لكم، بقى لي واحد الشهر هكاك ونبدل institut، نبدل بلاصه، نبدل endroit. J'ai décidé نكملكم هاد la promo حتى نرحل ان شاء الله. سما البنات اللي راهم حابين يديروا les balayages، يديروا coloration، مرحبا بكم. عيطوا في التليفون اللي حنخليه لكم هنايا. ايه مزيان، لقيت بلاصه. كما قلت لكم، مرحبا بكم. اللي حبت تجي تعيط في التليفون اللي حنخليه هنايا. و voilà، هذه هي. بالنسبة lifting كولومبيا تاع augmentation fessier و cavitation، اللي يحبوا يدبوا الشحمه ويدخلوا الكرش ويديروا la taille، ال groupe اللي فات c'est bon، normalement خلاص، راهم قاعدوا دوكا les places disponibles. كيما تعرفوا les places limitées. صونات لي une abonnée، هي اللي دوكا خرجت، جيت حنقاري، مسكينه، جيت حتقول لي بالك حتقيسي la voiture تاعك من اللور، ما شفت واحد العفسه، قالت لي وحيده. شحال نفرح كي نشوفكم، نحبكم، نموت عليكم. كما قلت لكم، lifting كولومبيا و cavitation، قلت لكم la promo تخلص حتى le 1 سبتمبر، سما غير profitez l'occasion. كيما lifting كولومبيا، normalement 10 les séances 3 ملايين، راهي مليون ونص، ولا درتي séance libre 3000 دينار. Mais اذا درتي le pack تاع 10 séances تخلصي la moitié، مليون ونص. و cavitation اللي في تخلصوا 4 séances 2 ملايين، راح تخلصوها مليون و200، 4 séances بمليون و200. Profitez l'occasion، خليكم هنا numéro téléphone et مرحبا بكم. هذه هي حبيباتي. انا دوكا c'est bon لحقت، نسبق ب la CASNOS، راني في القدس في شراقه. Même les cils، les ongles، كلش كلش راهو برومو. دخلوا la page تاع La Joie pour Elle، راكم تلقاو les affiches تاع les prix تاع la promo et مرحبا بكم. برك ال coloration معكم بلي انا اللي ندير، وانا ماشي tout le temps libre، و en plus مور العيد راني رايحة نريح يامات. سما اذا راكي حابة ديري، je préfère تعيطي في التليفون parce que par rendez-vous. اللي راهي sûre تعيشو، اللي ما راهيش sûre ما تشدش rendez-vous باش ما تخلطوليش خدمتي وما تدوش دعاوي الشر. هذه هي. واحد الغاشي، les commerçants غير activez قبل نهار 3، هتخلص عليكم مال. الحالة اللي راني فيها لو كان خير راني enceinte، نجوز ما نديرش كاع لاش. يا بالكم ماشي obligé، والله. حبيباتي، عاود رجعت لكم. البنات، كاينه وحده traiteur تخدم في العراس، في les événements. دير واحد الماكلة شحال بنينه البنات. بعثت لي هاد la semaine وانا شوفوا درت فيديو، ما ريحتش كامل باش ن partager لها، الله غالب والله ما ريح صدقوني. دوك نخليكم هنا la page نتاعها ودوك نحط لكم فيديو تشوفوا الماكلة تاعها. ماكلتها شحال بنينه البنات، déplacer تخدم partout، même les prix تاعها raisonnables، نقية propre، même البنه، surtout البنه ما راكمش رايحين تندموا. تشوفوا المتوم نتاعها، المرق. كيما قلت لكم انسانه اللي راكم رايحين تفرحوا بها قدام les invités تاعكم، راح تفرحكم. دوك نخليكم هنا le compte تاعها، دوك نوري لكم واش بعثت لي ونقولها merci beaucoup. surtout الشوربة تاعها، المتوم، surtout المتوم بزاف بزاف بنين، الخبز هذاك اللي ديرو ما نجوعكمش خير. دوك نطاقيها لكم هنا البنات، même اذا ما سحقيتوهاش دوك دعموها ب abonné، on sait jamais كاش خطره ولا تحتاجوها راكم تصيبوها، و même temps ت partager معاكم toujours جديد ديالها. البنات واش راكم؟ انا الحمد لله. البنات حبيت نوري لكم واش commandيت من عند مريم زين cuisine traiteur، تخدم العراس، تخدم les événements. commandيت من عندها هاد الخبز، هي اللي تخدموا البنات. شوفوا شحال خفيف هايل طري، شوفوا même وحده اللي ما عندهاش سنان ولا يذوب في الفم. شريبه الله الله، متوم الله الله متوم. شوفوا بعثت لي بالزيادة يعطيها الصحه، وشلاضه variée. donc voilà، اللي راهي حابة تحوس على traiteur، تحوس على وحده اللي طيب لها في عراسها، عراس ولادها، les événements ولا، ن conseiller كم بها parce que انسانه بالطبع تخدم بالطبع، تخدم العراس، déplacer et tout. ودوك نزيد نفهمكم عليها ونطاقيها لكم هنايا. حبيباتي تتعاود نفكركم على l'événement اللي حنديرو le 15 juillet ان شاء الله. راح يكون فيه défilé de mode، راح يكون فيه après-midi animation musicale، فيه بزاف حاجات كيما العاده. donc les stylistes، les salons de coiffure اللي عندهم علاقة باللباس التقليدي، عندهم علاقة بالجمال، عندهم علاقة بالعروس الجزائريه، يقدروا يتواصلوا معنا في ال numéro تاع l'assistante تاعي اللي حنخليه لكم هنايا، parce que les places limitées ومانيش نهضر عليه بزاف parce que الله يبارك عندي retour. سما برك قعدوا quelques places باش نغلق la liste وباش نبدا ن préparer les mannequins و les tailles، عفايس واحد اخرين. راكم تعرفوا l'organisation ماشي سهله، parce que انا juste يخلص العيد راني حنغيب شوية هكا باش راكم تعرفوا اما الواحد ي préparer العفايس الكبار قبل العيد ومن بعد العفايس هذوك السهلين après العيد ان شاء الله. Donc اللي راهي intéressée، سما même les salons de coiffure، même اذا ما كانش عندك صالون mais انتي spécialité تاعك mariée، تقدري تتواصلي معنا وتشاركي معنا في l'événement هذا les mannequins علينا. ت maquiller لهم، تمشطي لهم، تربحي shooting، تربحي تكريم، تربحي publicité في l'événement. ونزيد انا تاني ندعمكم ونطاقيكم كامل في الانستغرام تاعي. هذه شغل نديرها لكم من عندي انايا، même les stylistes، même لي خيطوا لباس تقليدي، ماشي obligé يكون عندك بوتيك ولا تكوني معروفة ولا هكا، باش تتعرفي وتولي معروفة وتولي خدمتك تتعرف. ماشي دائما انتيا تخدمي للناس، الناس اللي معروفين يمشوا بخدمتك انت، non، تقدري انتيا تولي معروفة بالخدمة تاعك غير في دارك. جاتكم occasion، اللي راهي intéressée تواصل مع l'assistante تاعي. وبالنسبة لاصحاب الحرف واصحاب الصناعات هادوما الصغار، les projets صغار، تقدروا تاني تشاركوا معنا في هاد l'événement. كيما قلت لكم كامل ندير لكم publicité من عندي وتربحوا publicité في l'événement، وزيد تاني ندير لكم كامل تكريم ونطلعكم sur scène ونهضر عليكم، وحين يكونوا شخصيات معروفه، حين يكونوا normal كيما موالفين نديروا les événements تاعنا. قتلوني بال love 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 love.